il a fait 3 fois le pèlerinage au lieu saint. يعني دار 3 المرات مشى زار الحج au lieu saint يعني أماكن مقدسة. مكان مقدس مثلا هنا كنقصدو به مثلا مكة. يعني انا كندير هنا البيريفراز، ما قلتش كلمه مكه المعروفه، عوضتها بالديفينيسيون ديالها مثلا او بار اون اكسبرسيون بلو لونغ مي ايكيفالونت. يعني هي واحد العباره هي ما تكونش 100% الديفينيسيون ديالها، ولكن ايكيفالونت يعني بديل. مثلا انا عندي وي، بغيت ليكيفالون ديال وي نقدر نقول داكور بيان سور. دونك كنعوضها باليكيفالون ديالها. يعني la périphrase consiste à dire en plusieurs mots ce qu'on pourrait dire en utilisant un seul terme. Des coups graves et des coups secs combinés avec art par l'air un dialecte rude. هذاك الضربات اللي كانوا كيضربوا يعني سيك كومبيني يعني متقادين متوازنين افيك ار par l'air un dialecte rude يعني كيهضروا. هما شنو هنا كيقصدوا؟ شنو كيقصدوا؟ داك لي طومبور والبندير، كيقصدوا البندير وداكشي اللي كانوا كيضربوا به. هنا قالوا انهم ضرابين، يعني مثلا شي واحد كيضرب بالبندير وواحد اخر كيضرب، يعني بحال كيقولوا كيترادوا بعضياتهم. هنا بارلير، هنا عندنا البيرسونيفيكاسيون. شكون اللي كيبارل؟ الانسان ماشي البندير. دونك هنا عندنا التشخيص. travailler comme les autres au lieu de jouer de la trompette. دونك هنا لا فراز بالزربه تقدر تبان لكم كوم تقول لك كومباريزون. ميرسكم تركزوا. بعد المره كيكونوا عندنا بزاف لي فيغور دو ستيل في فراز وحده، يقدر يكون واحد يعني واحد لا فيغور دو ستيل هي لي دومينونت، هي اللي تكون كثر. هنا عندنا اونتيتيز. علاش؟ عندنا travailler وعندنا jouer. travailler كتخدم وجوي كتلعب. دونك هنا عندنا جوج كلمات مضادين، يعني لونتيتيز يعني opposition de deux termes، يعني وكيكونوا مباعدين، ضد ديال جوج كلمات مباعدين. je n'aimais pas si عبد الرحمن، يعني انا ما كنبغيش بزاف عبد الرحمن. فيما كنشوف في هاد لافراز هو ديجا قايل جو نيمي با زينب. دونك هنايا هو كيكرهها، ولكن قال هو هي ما كنبغيهاش، يعني خفف من واحد الحقيقه مره. يعني واحد لا رياليتي موان بروتال كيرجع واحد لا رياليتي موان بروتال. دونك اوفيميزم. اوفيميزم هي كتقلل من واحد الحقيقه، واحد الحقيقه كتكون يعني جارحه، وانت كتخفف منها شي شويه، يعني كتخفف منها باش ما تديرش واحد الصدمه. Le maître prononça avec ferveur des invocations pour attirer la bénédiction sur nous, sur nos parents et sur l'ensemble de la communauté musulmane. Donc هنا عندنا le maître prononça avec يعني قال بواحد الحماس des invocations pour attirer la bénédiction sur nous, sur nos parents, sur l'ensemble de la. دونك هنا غادي كيتصاعد، يعني باش يدير واحد لا بينيديكسيون يعني واحد البركه سور نو علينا حنا، على الاباء ديالنا وعلى المسلمين كاملين. دونك هنا غادي كيطلع. دونك لا غراداسيون هي واحد لي نوميراسيون، واحد الاحصاء مي اورغانيزي، يعني غادي بالترتيب، غادي كيطلع ولا غادي كيهبط. دونك لو نومير لا غراداسيون هي كتمشي بالترتيب، غادي كيعد بالترتيب. Les femmes de la maison s'achetèrent toutes des tambourins, des bendir et des tambours de basque. دونك هنايا عندنا لي نوميراسيون، غادي كنو كيشريو لا ميزون شراو توت لي طومبوران دي بندير. دونك هنا ماشي بالترتيب، تقدر نسبقوه دي بندير عاد لي طومبوران دو باس. دونك هنا عندنا غير كنعدو شراو هادي وهادي وهادي، جوست لو نوميراسيون ماشي لا غراداسيون. دي كو غراف اي دي كو سيك. دونك هنا عندنا كلمه كو كتعاود، ديجا هاد لافراز درناها، مي هنا عندنا نوتر فيغور دو ستيل دي كو غراف اي دي كو سيك. لا ريبيتيسيون ديال الكلمه ديال كو يعني الضربات، يعني داك الدقات اللي كانوا كيضربوا بالبندير. هنا عندنا لا ريبيتيسيون. ما مير subissait les mêmes tourments communiés dans les mêmes joies. دونك هنا عندنا كلمه توم يعني العذاب وجوا الفرح. دونك عندنا جوج كلمات مضادين ومباعدين، يعني لونتيتيز يعني العذاب والالم، وعندنا كلمه جوا. دونك هنا عندنا جوج كلمات مضادين. envoyé par le maître d'école. envoyé par le maître d'école. هنا عندنا البيريفراز. كما قلت البيريفراز يعني كتعوض واحد الكلمه، يعني لو ميتر ديكيباج بلوتو لو ميتر ديكول كتعوضها يعني بسميتو. هنا كنعطيو اللقب ديالو هو لو ميتر ديكول.
Dans toute la ville, les femmes essayaient leur tambourin. يعني في لافيل كل العيالات كلهم في لافيل كل المدينه كلها يعني جالسين كيضربوا بلي طومبوغان ديالهم. دونك هنا كيبين بلي راه كاينين الناس بزاف كيضربوا لكن ماشي لافيل كلها. يعني هنا ليكزاجيراسيون ليبربول يعني المبالغه. Ses oreilles d'un rouge cerise ressemblaient à des fleurs étranges. دونك ديجا كما كتشوفوا كوم بالزربه في الجمله حتى هنا خصكم تبقاو تشوفوا ريسومبلي. لو فيرب سومبلي يعني يبدو ولاو يعني هنا عندنا لا كومباريزون. هاد كلمه سومبلي ولا ريسومبلي لو فيرب هذه كتعني التشابه. يعني لي زوغي روج سوريز كيشبهوا ريسومبلي يعني تنديروا هنا التشابه كلمه ريسومبلي. ماشي ضروري تفهموا لا فراز. Il fait un son épouvante fait perdre l'équilibre tomber de haut du mur. دونك هنا عندنا لا غراداسيون. في الاول نقز واحد نغيزه ايبوفونت مرعبه. دونك في بيردر ليكيليبر فقد التوازن. طومبي دو وطاح يعني نقز فقد التوازن طاح. Il souriait à me voir c'est excité. دونك هنا عندنا كلمه عندنا هنا لونتيتيز يعني سوريي اكزيتي يعني شي واحد منفعل وعندنا الضد ديالها سوريي يعني مبتسم وفرحان. Ils nous conseillèrent de monter sur le belvédère de la terrasse charmer les oreilles des voisines. دونك هنا نصحتنا ils nous conseillèrent de monter sur le يعني تطلع في التراس شارمي لي زوغي يعني تسحر ودنين يعني تسمعهم شي هضره زوينه ولا تسحر الودنين ديال لي فوازان. هنا عندنا الضد ديال الجمله هي هنا نقصد بها ان ماشي شارمي لي زوغي دي فوازين ولكن يعني امبورتوني او بيان ديرونجي يعني ديرونجيهم. هنا شارمي لي زوغي يعني تبرزطوا لهم ودنيهم تصدعوهم بحال الدراري الصغار كيبقاو يغوتوا بزاف. دونك هنا شارمي لي زوغي يعني المعنى ديالها برزطوهم. دونك هذيك اونتي فراز يعني ضد الجمله. Pour rendre cette eau moins brûlante, il y versa un seau d'eau fraîche. Donc هنا باش ترجع هاد الماء هذا moins brûlante يعني ما سخونش بزاف. Il versa un seau d'eau fraîche. Donc عندنا كلمة brûlante شي حاجة حارقة كتحرق وفريش يعني رطبة يعني باردة. هنا عندنا انتيتيز جوج كلمات مضادين ومباعدين. J'en suis fort heureux, j'en suis très heureux. Donc j'en suis fort heureux, j'en suis très heureux. très heureux. دونك هنا عندنا غاديين وكنطلعوا يعني عندي واحد لي نوميراسيون مي بيان اورغانيزي يعني لا غراداسيون يعني غادا بالترتيب يعني غادا وكنطلع فور اوروز تري اورو تري اورو. Je lui tenais de longs discours lui posais 1000 questions. يعني هضرنا في واحد الحوار مطول بزاف لوي بوزي يعني طرحت 1000 كيستيون 1000 سؤال. هنا كيبين بلي انا طرحت الاسئله بزاف ولكن ماشي حتى لدرجه 1000 كيستيون ماشي 1000 كيستيون. دونك هنا ليبربول يعني ليكزاجيراسيون مبالغه يعني كتزيد فيه 1000 سؤال. دونك هنا عندنا مبالغه. لي فام دي طون لوغي بلو دونك هنا في هاد لافراز هادي عندنا بلو كو كيف ما كتشوف بعد المره في لافراز كيف ما قلنا غوسومبلي ولا فيرب سومبلي ولا كوم. هنا عندنا بلو كو كتشوف بلو كو ما كتحتاجش تفهم لا فراس شنو كتعني. عندنا شي فيغور دو ستيل ساهلين خصهم يتخدموا هكا يعني لي زوتي ديالهم. بلو كو يعني كومباريزون اداه من لي زوتي ديال كومباريزون. تو لو موند سو مي ا رير يعني العالم كله بدا كيضحك. هنا العالم كله مثلا كنقصد هذاك الناس اللي كاينين في الدار ولا اللي كاينين معايا مكنخصش العالم. دونك هنا كنزيد فيه ليبربول يعني عندنا ليكزاجيراسيون مبالغه. لو سون s'étrangla يعني الصوت تخنق يعني مبقاش كيسمع يعني تخنقات. et j'ai l'impression d'entendre يعني ولا عندي احساس ديال كنسمع ان بيبي كي بير سي بروميير دون. هنا عندنا الميتافور يعني بلاص ما يقول كوم ان بيبي انا هاد لو سون هذا عندي كنسمع بحال البيبي كي بير سي بروميير دون قدنيش ان بيبي. دونك هنا حيت تشبيه بدون اداه. qui craignent les explosions la fumée et la mauvaise odeur. دونك هنا يعني يخشى يعني كيخاف من لي زيكسبلوزيون الانفجارات لا فومي الدخان اي لا موفيز اودور. دونك هنا غادي بشوي يعني لا غراداسيون بالترتيب يعني ملي كتنفجر حاجه كتعطيني لا فومي وكتعطيني موفيز اودور يعني ريحه خايبه. الله seul connaît les secrets de la vie et de la mort. دونك هنا هذه سهله عندنا لا في الحياه اي لا مور الموت. دونك عندنا اونتيتيز جوج كلمات مضادين في نفس لا فراز ولكن
ولكن بعدين يعني ماشي حدا حدا، هادوك اللي كيكونوا مقاربين كتكون اوكزيمور. Mon père écoutait indifférent. دونك هنا عندنا جوج كلمات écouter و indifférent. écouter يعني كيسمع، و indifférent يعني شي واحد غير مبالي، sans intérêt sans importance. هنا كيسمع وفي نفس الوقت يعني مسوقش. هنا انتيتاج، جوج كلمات مضادين وراه فارقاهم داك الفيرغول، يعني ماشي اوكزيمور مباعدين. il n'appréciait elle n'appréciait pas notre musique. il n'appréciait pas apprécier يعني ما عجبتهاش الميوزيك ديالنا، الموسيقى ديالنا ما عجبتهاش، ولكن قللنا كنقول لك كرهات الموسيقى ما كتحملهاش. مي هنا كنقصت شويه من داك الحده ديال داك الكلمه ديال كتكره الموسيقى ولا ما حملتهاش. نابريسي يعني ما ني با ايمي عاديه. دونك هنا لو فيميزم يعني اتينيو، كنخفض من واحد لا نوسيون، يعني الا كانت قلناها مباشره ديريكت غتكون شويه يعني بروتال، دونك كنخفف منها، يعني تخفيف واحد الحقيقه سلبي. يعني انا واحد الحقيقه كنزيد انا كنخفف منها هي سلبيه، وكنزيد نهبط منها شويه باش ما تكونش بروتال وحشيه. élégant par la جلابه بلونش qui dormait au fond du coffre. دونك هنايا élégant انيق بجلابه بلونش qui dormait au fond du coffre، يعني جلابه ناعسه في لو فون دو كوفر. هنا عندنا البيرسونيفيكاسيون تشخيص، يعني كنعطي واحد كنبريزونتي كنقدم واحد الشيء سو لي تري دان بيرسوناج، يعني بيرسوناج هو اللي كيناس ولكن انا كنعطيه لشيء، يعني جلابه ناعسه. هنا درت تشخيص. envoyé par le maître d'école. دونك هنا لو ميتر ديكول ديجا قلناها في واحد لا فراز، هو بيريفراز، يعني عنده مثلا باش نعطيو السميه ديالو كنعوضها بواحد ليكسبرسيون، عباره اخرى، يعني اللقب كنعطي اللقب ديالو. سي عبد الرحمن Dieu te récompensera، يعني غادي يكافئك لو جور دو جوجمون، يعني يوم الحكم. شكون هو يوم الحكم؟ يعني هنا بلاص ما نقول نهار القيامه يعني الاخره، هنا قلنا اخره بيريفراز عوضناها بكلمه لو جور دو جوجمون. دونك يعني اللقب ديالها هو لو جور دو جوجمون. Le soleil en robe d'or s'attardait à l'horizon. Le soleil en robe d'or s'attardait à l'horizon. Je ne tardais pas à sombrer dans le noir, un noir peuplé de etc. دونك ما كملتش هنا لا فراز. عندنا دو مون يعني كي سو ريبيت، عندنا كلمه كتعاود جوج مرات، لو نوار اي لو نوار. دونك هنا راه باينه كلمه كتعاود، سا سي لا ريبيتيسيون، ماشي كتعاود في البدايه ديال كل فراز، هذيك لا نافهم. Une odeur d'encens, de bons joints et de bien d'autres aromates alourdissait l'atmosphère. دونك هنا عندنا ملي كتشوف عندنا دونسون يعني البخور، بون جوان جاوي اي دو بيان دوطخ ريحه اخرى، دونك مخلطين هنا ريحه. دونك هنا عندنا لي نوميراسيون يعني غير كيعد ماشي بالترتيب، غير كيعد. دونك هنا لي نوميراسيون يعني احصاء. un peuple de femmes dont mûres de fillettes et de garçons، يعني عندنا واحد هنا les femmes les hommes les fillettes et de garçons. دونك هنا ملي كيكون عندنا يعني كنبدا نعد فيرغول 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 ماشي بالترتيب، الرجاله نقدر نقول رجاله لي فام عاد لي زوم، ولا لي زوم عاد لي فام. دونك هنا غير كنحسب، يعني غير كنقول هادو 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 انوميراسيون. dans une époque où s'étale la corruption، يعني كاين عندنا لا كوربسيون يعني الرشوه، لانجستيس يعني ما كاينش العدل، يعني لانجستيس ماشي لا جوستيس، اي لا فيديتي يعني الجشع الطمع. دونك هنا لو نوميراسيون غير كنعد شنو عندنا لا كوربسيون، لانجستيس، لا فيديتي اتسيتيرا.